يا رب يحفظكم ويحفظنا ويشفي كل مريض. قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع النهاردة عن اختبار الحمل باستخدام البصل، وهل الاختبار ده فعلا فعال ولا مش فعال، وكمان هنقول بعض الطرق القديمة والحديثة اللي بتخليكي تقدري تتأكدي لو في حمل أو مفيش. وعلشان ما نطولش عليك يلا بينا نروح لتفاصيل بروفة النهاردة. كيفية معرفة الحمل. تساعدك اختبارات الحمل على معرفة إذا ما كنت حامل، حيث أنها تفحص الدم أو البول للكشف عن هرمون الغدد التناسلية المشيمية البشرية HCG، وهو الهرمون الذي تصنعه المشيمة بعد ارتباط البويضة المخصبة بجدار الرحم، وهي العملية التي تسمى انغراس البويضة. يحدث ذلك عادة بعد 6 أيام من التخصيب، كما ترتفع مستويات الهرمون بسرعة كل فترة تتراوح من 2 إلى 3 أيام. وتشمل اختبارات الحمل نوعان رئيسيان، وهما اختبار الدم واختبار البول. اختبار الدم الذي يكشف مستويات الهرمون في فترة مبكرة جدا من الحمل، ويشمل نوعان، هما اختبار الحمل النوعي الذي يؤكد وجود الهرمون فقط، وبالتالي يؤكد حدوث الحمل من عدمه، واختبار الحمل الرقمي الذي يعطي النسبة الدقيقة للهرمون، والتي يتم قياسها بوحدة الملي لتر لكل وحدة دولية. أما بالنسبة لاختبار البول فهو الاختبار المنزلي الذي يتم شراؤه من الصيدليات، ويتم استخدامه عن طريق وضعه في البول لبضعة دقائق حتى تظهر النتيجة إما إيجابية أو سلبية، وهي طريقة سهلة وسريعة لاكتشاف الحمل. بالإضافة إلى ذلك كانت توجد بعض الطرق القديمة التي كانت تستخدمها بعض النساء للكشف عن الحمل، بالرغم من عدم وجود مصادر علمية مؤكدة لهذه الطرق وفاعليتها. ولذا سوف نعرض لك الآن إجابة السؤال: كيف أعرف أني حامل بالبصل بدون إجراء تحليل؟ ثم نعرض الطرق القديمة الأخرى. كيف أعرف أني حامل بالبصل؟ هناك بعض التجارب التي تشير باستخدام البصل قديما لمعرفة حدوث الحمل من عدمه، لذا أصبح هناك تساؤل لدى بعض النساء، وهو كيف أعرف أني حامل بالبصل دون شراء التحليل وقبل اللجوء إلى اختبارات الحمل. وبالرغم من عدم تأكيد هذه الطريقة علميا، ولكن يبدو أن المصريين القدماء واليونانيين كانوا يستخدمون هذه الطريقة عندما تشك المرأة في أنها حامل، ولذا فإنها تلجأ إلى تجربتها، حيث تقوم المرأة باستخدام بصلة أو أي نوع آخر من الخضروات ذات الرائحة القوية، اعتمادا على وصول رائحته لأنفاسها أم لا في اليوم التالي. الطرق القديمة لمعرفة الحمل. بعد الإجابة عن سؤال كيف أعرف أني حامل بالبصل بدون تحليل، سنلقي الضوء على بعض الطرق المنزلية القديمة الأخرى والتي كان يمكن استخدامها لاكتشاف الحمل، مع التأكيد على أنها مجرد آراء وتجارب شخصية دون وجود أي مصادر علمية تؤكد ذلك. فكانت تلجأ بعض النساء قديما لاختبارات حدوث الحمل باستخدام الملح أو الكلور أو الزيت، وأحيانا معجون الأسنان، وكانوا يحاولون معرفة حدوث الحمل عن طريق العين والسرة، وكلها طرق غير مثبتة علميا وليس لها أساس من الصحة. أعراض الحمل. يعتبر اختبار الحمل أفضل طريقة للتأكد من حدوث الحمل، ويمكن أيضا ملاحظة أعراض الحمل المبكرة التي تحدث منذ أن يتم تلقيح البويضة، ويمكن أن تعاني منها بعض النساء، مثل نزيف انغراس البويضة والتقلصات وغيرها من الأعراض.